السلام عليكم. اليوم من بعد ما تفتح السيت ديال باركور سوب هادي 5 ايام، غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا لانسكريبسيون وكيفاش نديروا الفورميلاسيون دي فو وشنو هما لي كريتير علاش خاصنا نتبازاو باش ناخدو لي بون شوا ديالنا. بون اول حاجه لانسكريبسيون راها باينه، يعني كتكليكي هنا كتدخل بعدا للسيت ديالهم parcoursup.fr، كتجي لهاد جو مانسكري. هنا الا كان عندك ديجا الكونت كيقولك دخل هنا يعني نيميرو دو كونت مود باس. الا كنتي يلا غادي دير لانسكريبسيون كدير كريي مون دوسي 2020. دونك كتكليكي هنا، هادو سون دي شارت كيقولك يعني خصك تكون عندك هذا الاي ان او ديالك، لادريس الكترونيك ديالك. اي ان او هذا خاص غير بحال داك الكود مسار ديال لي زيليف اللي في المغرب. دونك هذا خاص باللي لي فرونسي. الا ما عندكش راه كدير vous n'avez pas de INE. دونك هنا ندير جو كومونس مون انسكريبسيون. ابخي هادي سي اون شارت اللي غادي كتسينيوها اوتوماتيكمون، يعني كتكوشيو سيلمون على هاد جوج ديال لي كروا اللي كاينين هنا. هاد لا شارت راه في هاديك اللعيبه ديال انه راه جي لو دغوا لهاد لي فورماسيون، وبانه ما خصكمش ديروا شي حاجه غلطه، يعني ماشي تزيدوا في لي نوت تاعكم ولا شي حاجه، باسكو هادشي كامل راه غادي يفيريفيو من بعد مع كومبيوس. دونك هنا كدير جو سيل لا شارت. ابخي هنا كيطلبوا منك دات دو نيسونس و نيميرو اي ان او. حنا ما عندناش الاي ان او دونك كنكوشيو هنايا باش ما يبقاش طالع لنا هذا. ابخي كدير دات دو نيسونس ديالك مثلا. هنا دير اي دات دو نيسونس، يعني لا دات دو نيسونس ديالك مثلا كدير جونجستر. ابخي هنا كيقول لك vous êtes actuellement واش lycéen étudiant en France. دونك هادي ماشي خاصه بكم، هادي ما خاصهاش بكم، هادي باسكو هنا كاينه étudiant étranger. دونك كتكوش عليها وكدير جونجستر. ابخي هنا كيقول لك واش vous suivez un enseignement dans le secondaire، يعني يلا هاد العام كتبريباري الباك ديالك او لا ديجا عندك الباك. دونك كدير مثلا يلا عندي الباك كندير دون لو secondaire، يعني يلا عندي الباك هاد العام. ابخي كيقولك البيي دو فوتر établissement actuel، كدير ريشيرش على ماروك، كتكليكي على ماروك كدير جونجستر. دونك هنا راه دايرين لك 1 2 3 حتى ل 12. دونك هادو كاملين لي زيتاب لي غديرهم. هنا établissement كتحاول تقلب على ليطابليسمون ديالك. دونك الا ما لقيتيش établissement ديالك كدير autre établissement système scolaire local، حيت هادو كاملين اللي كيبانو لكم هنا سون دي ليسي فرونسي. هادو كاملين ليسي فرونسي ديكار فيكتور هيغو تخربع كامل. دونك كتكليكي على هادي كدير فاليد. دونك هنا جو كونفيرم ما سكولايتي اكطويل، صافي دابا انا راه سالينا الاولى. هنا كتدير لا سيفيليتي ديالك، يعني ليطا سيفيل، سميتك كنيتك داكشي كامل، نون دو فامي مثلا. هنا نديرو شي حاجه هنا باش نعمرو. دونك فوالا كيخليو هنا لا دات دو نيسونس، واحد شويه يقولك عاوتاني عاود كونفيرمي لا دات دو نيسونس. فوالا تعاود تكونفيرمي هنا باش يشوفوك واش فريمون راك هاد الكونط راك نتا اللي كديرو ولا شي واحد هو اللي كيقاد فيه. سي بون هنا كيقولك البيي دو نيسونس، كتختار عاوتاني تختار ماروك. ديبارتمون راه اوتوماتيكمون كتخرج 99 اللي هي ايترونجي. هنا الكومين كدير فين، يعني فين تزاديتي مثلا دير مثلا كذا. سي بون هنا بوسيديفو لا ناسيوناليتي كدير نو، ناسيوناليتي او اوتر كتكتب ماروكان. سي بون كدير انجستري. هنا هما عطاوك دابا النيميرو دو دوسي. هاد النيميرو دو دوسي خصك تحتفظ به، حيت هو باش غادي تولي تدخل، هو باش غدير شحال من حاجه. هنا كيقولك كريي ان مود باس. مود باس خصو يكون يعني ديرو واحد لو شيفر يكون اون غرا، يعني ماجيسكول، وحدين اون مينيسكول، و ارقام، يعني ارقام وشي كاركتير سبيسيو بحال اروباس ولا اونتي سلاش ولا سلاش ولا شي حاجه بحال هكا. سي بون هنا كدير انجستري. من بعد هنا كيقولك عطينا واحد الايميل ديالك.
سي بون كتعطيهم واحد ليميل باش يكونفيرميو كونط. صافي هنا كيقولك راه واحد الميل ديال الكونفيرماسيون ديال الفاليداسيون راه داز عندك، دونك كتمشي كتقلبها هو جا. دونك هو عطاوك واحد الكود، هاد الكودات دير ليه كوبي كولي، غتكوليه من بعد ما غدير كونتينيو يعطيوك واحد البلاصه فين دير الكود فاليداسيون اللي هي هادي. صافي من بعد كدير فاليدي، من بعد كدير كونتينيو. هنا كتعاود تكمل لي كوردوني ديالك. ماروك هنا لادريس زعما فين راك ساكن، مثلا كدير 23. كنخربقو هنا يعني داكشي دير نتا اللي عندك، دير هنا لادريس اللي فين راك ساكن وصافي. هنا كود بوستال، يعني كود بوستال ديال المدينة ديالك مثلا. هنا كيقولك كومين، هنا قالك اتونسيون vous avez indiqué un pays étranger avec un code postal اللي راه بحالو بحال الفرنسي، راه باينه. راه كاع اي دولة عندهم تشابه في لي كود بوستال، ولكن راه الكومين هي اللي كتبين. دونك هنا مثلا كومين غدير فيها سميت المدينة اللي راك ساكن فيها ولا. من بعد هنا نيميرو التليفون، كتقلب هنا يبدا في الانديكاتيف. الانديكاتيف كتقلبو على ديال المغرب، انا تكون هنا، تكون هنا موروكو هي هادي. دير لنا النميرو التليفون ديالك مثلا. صافي من بعد كدير جونجيستر. ابخي هنا كيقولك بروميير ريبريزونطون، يعني كدير شي واحد هنايا، كدير مثلا الاب ديالك وتكتب سميتو كنيتو. هنا الكاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، يعني شنو خدام. هنا كدير داكشي اللي قريب للخدمة ديال الاب ديالك مثلا. مثلا خدام بروفيسيون ليبرال كديرها هنايا صافي. هنا بالنسبة للادريس الا كليكيتي هنا غادي يعطيهم ميم لادريس اللي درتي نتا، يعني غيديروا لها كوبي كولي. دونك كتكليكي هنا وكيعطيوه بلا ما تبقى تعمر نتا هادشي. هنا النيميرو التليفون الا كان هو هذاك كتخليه، ما كانش كتبدلو. لادريس مي راه ماشي اوبليغاتوار حيت ما كايناش ديك ليطوال هنا. اي حاجه فيها هاد ليطوال هي اللي كديروها، هي اللي كتكون اوبليغاتوار. هنا هاد لو بريزونطون ليغال تاني راه ما مطلوبش، حيت هذا اللي مطلوب، واحد اللي مطلوب صافي. كدير جونجيستر. ابخي هنايا كيقول لك غوفوني فيسكال ديال الاب ديالك. هنا هذا خاص باللي زيترونجي، يعني لي ستوديون فرونسي هو اللي خاص بهم. دونك انا شي واحد دير مثلا 4 زيروات، لان انت راه ماشي ما عندكش لافي دي زامبو. هنا لو لومبر دي فخير يسور كدير شحال عندك من اخ و اخت. هنا دوك اللي كيقراو في السوبيريور الا ما كانش كدير زيرو. هادشي علاش كيديروا هذا مديور غير على حسابي سي بي جي او افيك انترنا، حيت كاينين دي سي بي جي او اللي كيتعطاو بالانترنا. بحال نيت واحد البنت كانت العام اللي فات خدات الانترنا مع السي بي جي او، تقبلات فواحد السي بي جي او وعطاوها الانترنا معاه. يعني هما كيتبازاو على هادشي. هادي راه سي فغي، راه زيرو ما غاديش دير ليهم حتى حاجه، راه خصك تحط ليهم زيرو اوتوماتيكمون، باسكو الاب ديالك ما خدامش في لا فرونس، ما كيخلص لا لي زامبو ولا شي حاجه. صافي هنا كدير كونتيني. هادي داكشي ديال الناس اللي راهم عندهم مشاكل في الصحه وداك التخربيق. كتكمل هنا كيبداو معاك بسكولايتي، يبداو من 2019 2020 وانت هابط حتى 2014 2015، يعني كيعطيوك الباركور ديالك شنو كنتي كدير. هنا في هاد العام هذا دير النيفو مثلا، الا راك كتقرا في الباك دونك كتجي هنايا دير تيرمينال. الناس ديال الباك باك بلس دو باك بلس تروا راه غادي يديرها هما الاخرين. فوالا هما بروميير اني ديتيد سوبيريور، هاهي باك هذا هو الماستر داك تخربق كامل. هنا كدير السيغي شنو كتقرا جينيرال، الا كنتي سيونتيفيك كدير جينيرال. هو سيونتيفيك كاينه بكالوريا سيونتيفيك. ايتابليسمون كدير لو نون ديتابليسمون مثلا. كدير لا فيل مثلا حتى هي. يعني هادشي غير خاص تصيبو كاع عندك في الغولفي د نوت راه باين.
هنا الديبارتمون تبط لتحت كاع وتلقى هادي اترونجي، والبيا دير ماروك. صافي ماشي شي حاجة. صافي هنا من بعد كيقولك لونغ فيفونت الاولى راه باينة. الاولى حنا عندنا هي الفرونسي، الثانية عندنا لونغلي. هادشي اللي كاين شي دي ليسي اللي راه في المغرب كتكون عندهم لونغ فيفونت الاولى هي الفرونسي، واللونغ فيفونت الثانية هي الاسبانيول اولا شي لغة اخرى. الالمانية كاينين شي وحدين عندهم حتى الالمانية. بيريوديسيتي دي بولتان، دونك حنا عندنا لي سيمستر ماشي تريمستر. دونك سيمستر، بروميير سيمستر دوزيام سيمستر. هنا ديسكريبسيون دو فوتر سكولاريتي، هنا كتحاول تكتب ليهم شنو كتقرا، شنو هما لي ماتيير اللي كتقرا اولا لي موديول، وشحال من ساعة، شحال من ساعة كتقراهم في السيمانة. دونك راه باينة، غتكتب مثلا cette année j'ai étudié en baccalauréat scientifique option كذا كذا كذا، et on a comme des matières مثلا français 4 heures par semaine ولا شحال من ساعة كتقرا. صافي كتكتب هنا الديسكريبتيف ديالك، هادي غير ديسكريبتيف. غتبقى تعاودها ديما، راه نفس داكشي بغيت تعاود. فوالا هنا غتونجستري هادي، غتجي للتانية هي غتونجستريها غتمشي للأخرى، غتمشي ديال 2017 2018 تونجستريها حتى هي هنا تمشي للأخرى. صافي كتبقى غير تونجستري في هادشي حتى كتوصل 2015 حتى هادو دابا. فوالا باك موان 4 اللي هو الكاتخيام. سي بون دابا كديرها صافي انت ساليت. دابا هنا كيوريك واحد الريكابيتولاتيف كيقولك واش هادشي فريمون هو اللي كاين ولا لا. كان شي حاجه كتبدلها دير موديفي. صافي من بعد كدير فوالا سيرتيفيي ليكزاكتيتود لي زانفورماسيون افيشي سي دوسي وكندير فاليدي. من بعد هنا كيقولك الباكالوريا، دونك راه ديبلوم étranger en préparation en 2020. الناس اللي يلاه دابا هاد العام كي بريباريو الباك ديالهم، شي واحد اللي عنده ديجا الباك يدير هادي ديبلوم ديجا اوبتوني. دونك هنا vous devez justifier votre niveau de langue، دير تيست، تختار هنا تي سي اف، وراه ما كيطلبوش منكم جوستيفيكاتيف. سيتوياسيون اكطويل واش اوبتوني ولا نون اوبتوني ولا غير انسكري، دونك كدير اوبتوني. الا كان باقي ما عندكش كدير او في كلتا الحالتين دير اوبتوني وصافي، حتى راه ديك الساعه فاش غتبغي تدفع الفيزا ديالك غادي يكون ديجا عندك تي سي اف. جونجستر هنا بي دير ماروك برا موريتاني. صافي من بعد كدير جونجستر. هنا كيقولك لي زاكتيفيتي لي سونتر دانتيري، هنا تقدر دير يعني لي زاكتيفيتي نتاعك كدير شنو عزيز عليك، مثلا واش كدير لونكادرومون ولا لانيماسيون، شنو كدير لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل حتى هي تعمرها شي حاجه. يعني هذاك الشيء اللي راه فريمون تقدروا ديروه كتكتبوه تما وصافي. حتى هادي هي براتيك سبورتيف كولتوريل. صافي هنا كنفيناليزيو. دونك هنا صافي سالات الانسكريبسيون الاولى. من بعد كتجي لي فو، لو شوا ديال لي فو والفورميلاسيون دي فو. هنا كاينين فو وكاينين فو اون ابرونتيساج. هاد لابرونتيساج ما عندناش الحق فيه حنا اوطونك دي زيتيديون اللي راه يلاه جايين، يعني لي بريمو اريفون ما عندهمش الحق يديروا لابرونتيساج في العام الاول، حيت هنا كيخصك لونتربريز وخصك تقبل في لونتربريز، دوز معاهم واحد لونتروتيان ويلي هاديك لونتربريز فاش تقبلك شحال من حاجه كيخصو. يعني خصهم واحد التيتر دو سيجور ديالك، ماشي بحال الناس اللي راهم ديجا يعني عندهم في المغرب وعندهم تيتر دو سيجور ديال شي بيي اوروبيان، راه يقدر يدير هاد لي فو اون ابرونتيساج باش نكونوا واضحين. يعني يقدر يديبلاصا لفرنسا ويدوز اونتروتيان وياخد لادميسيون من عند شي اونتربريز ويدير فو اون ابرونتيساج، ما كاين حتى شي اشكال، حيت هو ديجا عنده كارت سيجور وعنده الحق يخدم اكثر من داكشي اللي عند ليتيديون ايترونجي يخدم. ليتيديون ايترونجي راه عنده غير 60% اللي راه يقدر يخدم، اما واحد اللي عنده تيتر سيجور عنده الحق يخدم يعني طون بلان عادي، وعنده الحق يدير لابرونتيساج من العام الاول. دونك فوالا كاين هاد فو اون ابرونتيساج غير نساوها. دونك تبقاو نتوما مبازين على الفو
على هاد ليفو هنا كدير اجوتي انفورماسيون فيا لا كارت، كتكليكي هنا وكتقلب. هي فريمون هاد فاش دارو هاد الميزاجور ديال اجوتي انفورماسيون فيا لا كارت خسروه، فريمون خسروه. في الاول كانوا كيدار داكشي، كتاخد نتايا انت اللي كتاخد السوري ديالك وكتبقى تقلب. فوالا كتقول بغيت مثلا بي تي اس في الانفورماتيك، غادي يطلعوا لك بي تي اس في الانفورماتيك. هنا لا، هنا كيعطيوك مثلا واحد لاكارت، ها هي لاكارت ديال لا فرونس، كيقول لك كتب هنايا وبدا تقلب وديري لك الفلتر هنايا. يعني خسروها. فاش كتبغي دير تاجوتي شي فورماسيون كتكليكي غير بحال هكا، كتبغي تاجوتيها كتجي كتكليكي غير على هادي كتاجوتا صافي كترجع، ما كتخليكش في لاكارت، يعني خصك تبقى تعاود ديما. دونك هذا هو العيب اللي داروا هاد العام صراحه. هنا كاين هاد ما بريفيرونس. هاد ما بريفيرونس باش نوضحوا المساله، هاد ما بريفيرونس راه بحال بروجي ديتود ديالك، راه هو البروجي ديتود. هنا كيقولك اشنو انت باغي، يعني شنو باغي توصل، شنو هو الهدف ديالك. لو انك مثلا توصل انجينيور انفورماتيك، دونك خصك تحط عليهم هنا، تحط لهم داك البروجي ديالك هنايا كامل. هنا راه كدير الا بغيت ديرو دابا كدير مانتونون، بغيت ديرو حتى من بعد هذا تحطو كدير ultérieurement. كتعمر هادي حتى هي. هنا قالك avez-vous formulé une candidature pour une ou des formations en dehors de Parcoursup ou envisagez-vous de le faire. دير وي حيت راك ديجا داير كامبيس فرانس. اللي ما دايرش كامبيس فرانس دير نو. avez-vous un projet personnel pour la rentrée, projet de la rentrée, départ à l'étranger. دونك راه وي، دونك انت راك باغي تمشي للترونجي، صافي كدير اونجستر، ومن بعد عاد ترجع ليها وتكملها، تعاد دير هذيك الموتيفاسيون. هنا راه غتدخلوا مثلا الماسكولاريتي، تلقاو البلاصه فين غادي تحطوا لي جوستيفيكاتيف. فوالا هنا راه غتلقاو فين غتحطوا لي جوستيفيكاتيف. هادي عاوتاني الباكالوريا. الباكالوريا هنا راه الا كنت تيجي عندك الباكالوريا راه كيعطيوك تحط لي رولفي نوت وتحط لي نوت، كتسيزيهم، كدير لا سيزي ديالهم عاديين. دونك سي بون. هنا نمشيو دابا الفورميلاسيون دي فو. الفورميلاسيون دي فو مثلا بغيت بي تي اس، كندير بي تي اس، اولا نقدر كاع ما نكتب انا كاع هنايا، نمشي دايريكتومون لهاد البلاصه هادي اللي فيها هنا كدير الفلتر ديالك. هنا دي ايتابليسمون بوبليك، هنا دي ايتابليسمون بريفي. دونك هنا كتختار نتايا مثلا بغيتي بي تي اس، كتكليكي على بي تي اس، يطلعوا لك كاع داك لي فورماسيون ديال البي تي اس والبي تي اس ا. البي تي اس ا راه هما لي فورماسيون ديال لاغريكولتور، يعني بروفي تكنيسيان سوبيريور ديال لاغريكولتور، راه كاتبين تما brevet technicien supérieur agricole ou un brevet de technicien maritime. Donc on a cliqué là les formations hors apprentissage. J'ai غير les مزيانين اللي غتختار نتا لي initial. هنا غدير سوا établissement public ولا هذا. دونك الا بغيتي ديرهم بجوج غتخليهم بجوج، بغيت تقلب في البريفي غتقلب في البريفي، بغيت ديرهم بجوج تخليهم بحال هكا، ما تقيس حتى حاجه وخليهم غيطلعوا لك كاع لي فورماسيون. من بعد كدير لو شوا ديالك على حسابية السبيسياليتي. دونك هنا كاينين لي سبيسياليتي، كنختار مثلا سبيسياليتي انا اللي باغي. باغ اكزومبل هنا كيوروك شحال كاينه من فورماسيون، بحال بون كونسيي دو كليونتيل كاينه 53 فورماسيون سور 64. دونك دوك اللي مشاو راهم ديال لابرونتيساج. دونك هنا كتختار شنو باغي انت، مثلا الباتيمون كتكليكي ليه بحال هكا، غيطلعوا لك دابا غير لي فورماسيون ديال الباتيمون. هنا تقدر تزيد لا فيل، تقدر تزيد هنا اولا تقلب غير هنايا بهادي، ها هي تبقى تقلب، يعني تدخل وتقلب. انت هنا فاش درنا هنايا غادي يطلعوا لك لي فورماسيون اللي كاينين في هاد لا ريجيون هادي. الا رجعنا خلينا لا فرونس كامله يطلعوا لنا لي فورماسيون في لا فرونس كامله اللي هما 46 فورماسيون. دونك هنا غادي نشوفوا لو طو داكسي. لو طو داكسي يعني شحال من واحد تقبل من دوك الناس اللي دفعوا ليهم العام اللي فات. هنا عندهم هادو غير 16 بلاصه، و64% من دوك اللي دفعوا ليهم العام اللي فات جاتهم لاكسبتاسيون. دونك هنا تكليكي على داك الفيش. هنا كيعطيوك النيفو دو فرونسي روكي بور سانسكرير على فورماسيون. هذا راه واخا كيكونوا مثلا دايرين بي 2، راه نهار لانسكريبسيون راه ما كيديوهاش على التي سي اف. فاش كتجي عندهم هما ما كيديوهاش على التي سي اف.
هنا كيعطيوك لي بوسيبيليتي تقدر دير من بعد. دونك هيا فوالا كيقولك بورسويت دي زيتود، تقدر دير ليسونس برو في الكوندويت دي طرافو في الباتيمون، ايكول دانجينيور اون التيرنونس، ديبوشي شنو تقدر تخدم. دونك كاع داكشي كيكون هنا. هنا لو تو دو باساج اون دوزيام اني، يعني 92% من لي زيتيديون كيدوزو لدوزيام اني، و 8% راهم كيسقطو يعني كيغودوبليو. هنا كيكون هادي هاد ليكول هادي هاهي بريفي سو كونطرا داسوسياسيون. الثمن ديالها هنا لي كونتاكت لو يتكونتاكتيوهم اي حاجه. هنا فين كاينه يعني لادريس، فين كاينه النيميرو التليفون، الفاكس، السيت ديالهم، لي فخي العام 1550 اورو العام. دونك هادو راهم دي زيكول بريفي ولكن رخاص، كيكونوا رخاص. هذا هو الحاجه المزيانه فيهم. هنا شحال هاد العام مبروبوزين من بلاصه، وشحال من اللي كانوا بروبوزاو العام اللي فات 16 دونك ما زادوا ما نقصوا. هنا شحال من واحد دفع عليهم. دونك هنا 108 ديال لي بيرسون دفع عليهم، و 48 من لي بيرسون جاتهم البروبوزيسيون دادميسيون، يعني جاتهم لاكسبتاسيون. دونك 48 من اصل 108. اذا هنا بحال هادي مثلا كنقيد هاد لو شوا هذا، وكنبقى عاقل عليه بان هاد لو شوا هذا راه مزيان. حيت كاينين شي وحدين اللي غتصيبو شحال من ديال البشر دافع عليهم، غتصيبو 10000 ديال البشر وجاتهم غير 500 اللي تقبلوا. نشوفو مثلا هادي حتى هي فيها 24 بلاصه، لو طو داكسي 63%. هنا على حساب لي تيب ديال الباك، الناس اللي راهم جايين من باك جينيرال تقبلوا 10%، 38% من باك تكنو، بروفيسيونال 52. هادي ستون ايكو واحد الليسي هذا اللي راه ليسي راه بوبليك. هنا كتبين لك بانه بوسيبيليتي بور لي بي تي اس دو لوجي على الانترنا دو ليسي، يعني تقدر تسكن في الانترنا ديالهم. هذا راه بي تي اس بوبليك، دونك راه كيكون فابور غراتوي، فوالا اوكان فري، يعني كتكون غراتوي هاد لي بي تي اس بريفي. مي هنا غتشوفو شحال من واحد دفع عليهم العام اللي فات. هنا هما باغي 24 بلاصه، دفع عليهم 320 واحد وقبلوا 123 واحد. دونك هذا با مال، راهم جايبين 50% اللي راهم قبلوا، نو 40%، بحال شي 40% اللي كانوا قبلوا. دونك راه مزيان. هنا كيعطيوك لي موديول اللي غتقرا في كل سيمانه شحال. دونك راه بحال هكا نتوما غديروا الديسكريبسيون سكولايتي بحال هكا، تكتبوها بحال هكا. من بعد ملي كتبغي تاجوتي شي فو عندك كدير ليه جي بري كونيسونس، وكدير اجوتي على ليست دو فو ديالي. فوالا مثلا تكليكي بحال هكا غادي تاجوت ديريكسيومون، كتجي كتكليكي التيريورمون، حيت هاد الموتيفاسيون ما غاديش ديرها دابا مثلا تقول حتى من بعد غادي نديرها، حيت في الاول راك غير تختار. دونك كدير هنا. هنا كيقولك لي بياس اللي غادي يخصوك، خصك البولتان ديال 2019 2020 والبولتان ديال العام اللي فات. هاد العام هذا تحطو ديال بروميير سيمستر. صافي كدير جونجستر وغتزاد عندك في لي شوا. هذا فوالا هنا كتبان لكم ان فو و ان سو فو. ان فو هو هذا كيتسمى ان فو. لي سو فو هما هادو لي سي كدا، هذا هو السو فو يعني لا فيل. حيت كل ما زدنا واحد اخر غادي تحسب غير سو فو، ما غاديش تحسب فو. هنا واش غادي نعاودو نرجعو، غادي جو بونس الا كان غادي ريكوبيري نفس لي فيلتر غادي يردنا لنفس البلاصه. وي فوالا هو ردنا لنفس البلاصه فين كنا قبيله. غنبقاو دابا نقلبو. دونك هادي مثلا هي كيبان ليا فيها 30 بلاصه اللي راهم طالبين. دونك غادي نجي نكليكي على فوغ لافيش نشوف شنو طالبين، ونبدا نقلب وغادي نلقى بانهم طالبين 30 364 دفعوا ليهم و 182 اللي تقبلوا. دونك هادي حتى هي مزيان، يعني هادي حتى هي فورماسيون مزيانه نقدر ناجوتي عندي، كنديرها ناجوتيها نفس القضيه. جونجستر ابخي كطلع عندي. فوالا هي تزادت هنا كوم ان سوفو ماشي كوم ان فو. سوفو يعني عندكم الحق في 20 ديال لي سوفو. غنمشيو دابا نبدلو الدومين، ما نخليوش بي تي اس برودكسيون باتيمون، نمشيو نديرو شي دومين اخر ونشوفو واش غادي تبدل لي فو ولا لي سوفو. دابا نبدلو غير الدومين. دونك هادو راه باينه بحال دابا هي مثلا كاينه واحد الفورماسيون بانت لي فيها 80 بلاصه. فوالا هادي راه مزيانه، يعني 80 بلاصه، ولكن راه كاينه في باري. دونك داكشي علاش دايرين بزاف ديال لي بلاص. دونك هنا نشوف شحال غادي نلقاو ديال البشر دافع عليها. هادي راه ايكول تاهي ليسي بريفي 1340 ولكن راه مزيان.
وي هذا، وي هذا باقي عاقل على هاد الليسي، عقلت على هاد الفورماسيون، عقلت على هاد الليسي. كانت جابت شي واحد البنت اكسبتاسيون العام اللي فات، هو هذا كان نيت فانسان، هو هذا 80 بلاصة. العام اللي فات كانوا دايرين 88 وكانوا دفعوا عليهم 397 وتقبلوا 231، دونك راه مزيان. هنا كتبقاو تشوفوا البلايص وكتدخلوا تشوفوا لافيش ديال كل فورماسيون باش تسيليكسيونيو لي ميور شوا ديالكم. دونك فوالا هنا فاش كتساليك هادي 30 فورماسيون اللي دازت، دونك باش تكمل دوك 16 اللي باقيين كتكليكي هنا وتشوف الاخرين. ابخي دابا غادي نحيدو حنا هاد الفورماسيون، نمشيو نشوفو اوتر سبيسياليتي، نحيدو الباتيمون نشوفو اوتر سبيسياليتي اللي هي مثلا نشوفو الكونطابيليتي جيستيون. كونطابيليتي جيستيون كاينه 335 فورماسيون في الكونطا اي جيستيون. هنا اول ليسي كي بروبوزي 500 بلاص، دونك هذا نشوفو الفورماسيون ديالو. دونك قالك هنا cette formation propose un enseignement à distance. فورماسيون باش تعقلوا راه ديما البي تي اس راه سي اون فورماسيون اللي راها سيليكتيف. دونك هنا شحال فيها من بلاصه، هادي سي 1120 و possibilité de régler en plusieurs fois sans frais. دونك 500 بلاصه. nombre de places l'année précédente كانت 1000 بلاص وكانوا 192 واحد اللي دفع لها، دونك هادي راه مزيانه، دونك هادي راه مزيانه. هنا كاين شي واحد غادي يقول لك علاش هنايا 192 واحد اللي دفع ليها وهما صيفطوا ل 277 واحد لاكسبتاسيون. سي نورمال، علاش؟ لان باركورسوب فيه دو فاز، كاينه لا فاز برينسيبال ولا فاز سوبليمونتير. لا فاز برينسيبال هي اللي كتحسب هنا، ولا فاز كومبليمونتير كتحسب في العام كامل، يعني لو ديرولمون ديال باركورسوب كامل. داكشي علاش هنا يتزادوا هاد البلايص هادو، حيتاش هما لي فرونسي عندهم الحق انهم اللي ما تقبلش مثلا شي واحد فتح حاجه كيعاود يفورميلي دي فو اللي باقين فيهم البلايص، بحال هادو دابا راه صابو باقين فيهم بلايص، عاودوا فورميلا وهما يعقبوا صيفطوا لهم لي زاكسبتاسيون اخرين. دونك مثلا هاد الفورماسيون كاينين هنا لي زوطر فورماسيون، هادي 20 بلاص، هادي 24، هنا 33. بحال هادي مثلا لو طو داكسي 93%. ندخلو نشوفو شحال قبلو العام اللي فات. دونك هادي راه سي ليسي، راه ليسي بريفي، الثمن ديالو تا هو يعني 800، ماشي شي حاجه، وغتريكليها ماشي غير مره واحده، يعني تقدر تقسمها. دونك هادو نفس القضيه، 24 بلاصه دفعوا لهم 113 واحد، قبلوا 88، بحال قبلوا 90%، هي هاديك. دونك هاد الفورماسيون هادي مزيان، نقدر هادي مثلا نتايا ندير لا اجوتي. دونك ندير لا اجوتي، ندير ultérieurement، ندير جونغيستر. انا بغيت نشوف دابا واش غادي تزاد فو ولا سو فو. فوالا راه تزاد كوم ان فو باسكو هذا كونطا اي جيستيون، هذا برودكسيون باتيمون. لاحظوا معايا، ها هو ولاو عندي دابا هنا دو فو ولكن 3 ديال لي سو فو. فين هما 3 ديال لي سو فو؟ ها الاول، ها الثاني، وها الثالث. دونك بحال هكا كنبقى ناجوتي في لي فورماسيون وكنسيليكسيوني دوك لي ميور فورماسيون اللي كاينين في كل دومين اللي بغيت. هنا راه في باركورسوب راه مثلا واحد اللي راه باغي يدير ليكونومي راه عنده بزاف ديال لي شوا، ما عندوش غير شوا واحد، يعني راه كاينين بزاف اللي جيت تشوف. كاينه بي تي اس اسيورونس، كاينه بي تي اس بونك كونسيي اي كليونتيل، كاينه بي تي اس كوميرس انترناسيونال ريفيرونس اوروبيان، كاين بي تي اس كونطابيليتي جيستيون، كاين دي سي جي، كاين حتى دي سي جي من غير هاد البي تي اس. دي سي جي نوري لكم كيفاش كيكون. دي سي جي تقدروا تكتبوها هنايا يطلع عندكم، هذاك هو كيتسمى ديبلوم دو كونطابيليتي اي جيستيون، دي سي جي. نحيدو، ها هو فوالا هو لتحت، هو هذا دي سي جي، ها هو دي سي جي، ديبلوم دو كونطابيليتي اي دو جيستيون. هاد الدبلوم هذا تا هو راه مزيان، بحالو بحال ليسونس كتقرا فيه 3 ديال لي 3 زون كتاخدو. ما علينا. دونك هادو هما لي فورماسيون اللي عندنا.
مثلا نجيو كاين شي واحد هنا غادي يقول لك ياك باركورسيب فيه ليسونس، واش ما عنديش الحق ندير ليسونس؟ نو، كنقول لكم ما عندكمش حق ديروا ليسونس. حنا غادي نجيو نقلبوا لي سي بي جي او هما راه كاينين. كاع لي ديبلوم اللي كيكونوا في لونيفرسيتي بحال هذا دوست اولا هذا اولا تي يو تي ما تقدروش ديروهم. هاد لي زيتود دو سونتي ولا لي فورماسيون ديال حيت كاينين دي فورماسيون ديال الديزاين بحال هادو، اولا لي فورماسيون ديال الميسيي دو لوتيلري اي ريستوراسيون. هنايا دي زيكول دانجينيور كاين شي واحد اللي عندكم الحق تزيدهم، كاين شي واحد اللي لا. بحال مثلا واحد ليكول كنعرف انا يو تي بي ام. حتى نخليها بحال هكا وندير نكتب سميتها ديريكتومون ونشوف واش غادي يطلعوا عليا ولا لا. يو تي بي ام فوالا يطلعوا عليا فورماسيون. هادي مثلا هاهي الفورماسيون سي ان ديبلوم دانجينيور. هذا راه بوبليك فوالا كيقبلوا غير بي ان. نشوف واش غتاجوت عندنا ولا لا، غير باش تشوفوا لو نومبر ديال لي بيرسون اللي كيدفعوا ليهم. هما طالبين غير 290 واحد وهما دافعين ليهم 4500. كاينين شي وحدين كثار كاع كتب 10000. دونك ندير مثلا بغيت ناجوتيها واش كاتبين ليا. L'inscription à la formation demandée est soumise à condition. Veuillez consulter les caractéristiques de la formation au contacter l'établissement. هنا انا فاش مشيت عندهم هاد لو تي بي ام غير مؤخرا، مشيت عندهم قلت لهم فوالا راه حتى انا العام اللي فات كنت بغيت ندفع لكم وما قدرتش انا ندخلكم في باركورسيب. شنو هو المشكل؟ قال لي هو اولا عندك ديبلوم اترونجي دونك خصو يكون عندهم واحد ليكيفالونس ديك الهضره. قلت لهم ولكن راه في كومبيوتر راه كنديروا ليكيفالونس كيدوز عادي. قال لي اذا كان عليك تكونتاكتينا، كان عليك تكونتاكتينا ونشوفوا شنو هو المشكل ونعطيوك لاكسي انك تاجوتيها. دونك نتوما تقدروا تكونتاكتيوهم وتشوفوا معاهم وراهم يعطيوكم لاكسي ديك الساعه واختاروا لو شوا ديالكم. حيت فريمون هادي سي اون يونيفرسيتي اللي راه مخيره وديبلوم دانجينيور اللي راه واعر، حيت ماشي ديالهم. هما ديجا دايرين بارتناريا مع لونيفرسيتي ديال السوربون. دونك راه مخير ديال الصح. دونك فين غتكونتاكتيهم غتجيو لهنا، تجيو لهنايا هاهو دي كيسيون سور لا فورماسيون كونتاكتي univtechno@utc.fr اولا ريسبونسابل بيداغوجيك اللي هو هذا. صافي كتكونتاكتي كتشرح ليه السيتوياسيون ديالك، قول ليه شنو كاين راني بغيت ندفع لكم في باركورسيب ولكن كيعطيوني هذا الميساج وسكرين لي داك الميساج وصيفطوا ليه باش يشوف شنو كاين. هو راه غادي يقول لك شنو تقدر دير. كاين اليو تي بي ام وكاين اليو تي سي معاهم عندهم ريزو كبير. فوالا الريزو ديالهم ديال يو تي سي تا هويا هذا كاين في تخو حدا باري. هادو لي فورماسيون انيسيال بيولوجي انفورماتيك ميكانيك جيني دي بروسيدي جيني اوربان. هذا ديال الناس ديال لي طرافو بوبليك يعني جيني سيفيل. وي لي فخي ديالهم راه باينين يعني كتخلص غير سي في او سي وديك 95 اورو هادي ديال الدوسي والكونكور ما كدوز واحد الكونكور. وهذا العام 601 اورو العام بالنسبه لي ستوديون كاملين. انت تادي هي غنبغيو ندخلوها ما غاديش تقبل لينا. دونك هادشي اللي تقدروا ديروا ولا شوا كيف قلت لكم ديجا خصكم تحاولوا تختاروهم بعنايه دقيقه. فريمون خصكم تختاروا مزيان حيت هذا راه ماشي كاستيون ديال انك تضيع 20 شوا على والو. لا بالعكس خصك تختار لي فورماسيون اللي عندك فيهم بلوس دو شانس وتقدر تاخد فيهم اكسبتاسيون من الاول. يعني هنا راه كتشوف مثلا غير دي فورماسيون بحال هادي راه لا عندك دي نوت مزيانين. راه ما كنقولش لكم دي نوت مزيانين يعني تجيب 20، راه غير 10 تجيب باك ديالك ب10 ويكون عندك داك الموديل اللي راك باغي تدفع ليه مثلا ليكونومي عندك فيه دي نوت مزيانين راه غتجيب اكسبتاسيون ديالك عادي. نوريكم واحد الليسي. نوريكم واحد الليسي كاين في مارسي. هذا راه بزاف. هذا راه واحد البنت باغي كنقرا لها كانت تقبلات فيه. هذا ليسي بريفي صراحه ولكن ماشي شي فورماسيون اللي راها غاليه ولا
طون نشوف فينا هو ولا بقيت عاقل عليه. ساكري كور واقيلا، نو ماشي ساكري كور، ماشي هذا راه واخا دايرين سي ان، راه ماشي بقات في سي ان، راه بقات غير في الطوس ديالكم راه يقبلوك عادي. ساكري كور تا هو راه يقبل. هذاك الليسي بلاتي نشوف، هو هذا سان فانسون دو بول، هو هذا، هو هذا ديما كيقبل. هانتوما 25 بلاصة، صيفطوا لي 138 وقابلين 106. هادشي راه كيقول لكم اونتروتيان، ديك الهضره راه ما كاين لا اونتروتيان انا والو. انا العام اللي فات دوزتو راه ما عمرهم ما عيطوا لنا شي اونتروتيان، كيعيطوش لونتروتيان قليل. شي نهار اللي غادي يقول لك دوز معنا اونتروتيان، ولكن راه ماشي شي اونتروتيان اللي غادي يشدو معاك فيه السكر. كيسولوك دو كاستيون صافي كيسالي معاك. موتيفاسيون، نقولك علاش بغيت دير هاد الفورماسيون، شنو باغي دير من بعد، صافي. بالنسبه لي ليتر دو موتيفاسيون، عندي دي ليتر دو موتيفاسيون في هاد ديال هادشي ديال باركورسوب، ولكن منعرفش فين درتهم اكزاكتومون. كاينين عندي، انا غادي نحاول نقلب عليهم، فوالا باقيين كاينين هنا. ها وحدين بانو هنايا، هادو ديال الميبسي، البسي ديال تي اس اي، هادو ديال وي هادو كاملين دي موتيفاسيون. بغيت نشوف واحد البلاصه فين ندير الموتيفاسيون ديال كلشي، هما هادو فوالا. هادو دي موتيفاسيون ديال لا بليبار دي فورماسيون ديال الباركورسوب، غنحاول نخليهم لكم ابخي، سواء نخليهم لكم في شي ليان، اولا نديرهم في جوجل درايف، اولا نصيفطهم لكم ديريكتومون في لي جروب ديال الواتساب. بون اللي عنده شي كاستيون ابخي هاد الفيديو هذا على اي حاجه يقدر يخليها ليا في لي كومونتير، وابخي اون ديسكوسيو داكشي كامل. سينو كان عندكم شي سؤال اخر راه ندويو عليه ان شاء الله. كاين عاوتاني لا كاستيون ديال الكروس، ابخي غندويو عليه تا هو مزيان. غير باش نكونوا واضحين، الناس اللي راهم كرياو كونت ديالهم في باركورسوب بروميير فوا او جامي كرياو في الكروس، راه كيتكريا لكم الكونت اوتوماتيكمون. فوالا هانتوما كتشوف، انا راه ماشي ما درتش لي كرياسيون دو الكونت، ولكن هانتوما اون فوا كرييت هذا مع 228 تكريا ليا مع 236 الكونت في الكروس. هنا كدير تيرميني فوتر انسكريبسيون، كتكمل معاهم الانسكريبسيون نورمال. مي هما راه ما غتبدا الفورميلاسيون دي فو ديال الكروس حتى 5 في شهر 5، يعني لو 5 ماي هذا غتبدا.